الغش بنيتي، انا وياك نروح ونشوف شنو سبب الغش. فاذا كان هناك سبب يتضح، واذا لم يكن سبب 98. واحد واحد يصير، بس واحد واحد يصير. راتبه البشر كل من قاعد مشى وندور. اكو واحد مأجل وتجي 93، اكو واحد مأجل وتجي 50، اكو واحد 900 وتجي 10. استاذ زحمه، استاذ، اكو انسان يمتحن وتجيك درجاته حجم. كلها حجم. اكو واحد يمتحن لوحده يمتحن قاعد ويطلع 100 تجي. وين يا عمي؟ شباب القيش ويعرفون غشاشه. ليل يعني ما نمت ليل، ما نمت سنتين، وانا ادرس سنتين. ليش يظلموني؟ ليش يقذفون لي غش؟ شنو؟ رجال هم من يوم جو فتشوا ما لقوا غش، شنو الغش اللي لقوه عندنا؟ يقولون غش، ليش؟ ليش؟ حسنا يعني هم ابناء وطننا، يقولون ويانا يساعدونا يدعمونا، لو ينام يتحركونا ويكسرون معنوياتنا، ليش؟ يكسرون معنوياتنا، ليش يقذفون غش؟ ليش؟ كل عمري 99 ما جبت، كله ميات، ليش هسه ليش يقذفون غش؟ ليش؟ شنو السبب؟ خلي يقول لي السبب انه انت غاشه. لوحدها قاعده. وين السبب؟ خلي يجي انه عنده اثبات، عنده دليل انا غاشه، عنده دليل، جيب لي الدليل وانا احطك على عيني وعلى راسي، اذا عندك دليل وعندك دليل انا غاشه. عمي، هاي المديرة أطلقت نتيجة الطالبة وصار مجلس، أطلقت نتيجة الطالبة وصار مجلس تحقيقي على المديرية. السبب والله مديرة المركز تضيع الغرفة، شنو من تصوير؟ شنو من اهمال؟ حجيت وصلت الاكبر للوكيل الوزير، وصلت معاه. شكلها لجنه ان شاء الله. لجنة تحقيق وحسب مديرة المركز جاي يتحقق وياه، والله وانا انت والله يعني شنو ذنبي؟ ما عندي حتى متميزين وممتحنه ومجاوبه، الامتحانات. ليش تعجب؟ كاتبينها راسي. اما النتائج تحجب وانا ممتحنتهم كلهن. يعني كلها، لا مو لان غش، لان الدفتر ما ترد ورا يوم. زين، هو متاخر، شنو ذنبك؟ انا شنو ذنبي؟ انا لحد هسه جاي، ليش شنو ذنبي انا لحد هسه؟ بس كل ما يكون الناس حتى مديرة القاعه. الناس.